السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بمناسبة العواشر، عيد مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا إن شاء الله. بالنسبة للعيد، بغيت حتى أنا عندي هنايا 1500 دولار، 1500. غنمشي للمالينيا مول، كيتعتبر من أحسن المولات هنايا في فلوريدا. شوفوا هاد 1500 دولار شنو غتشري لينا. كما كتعرفوا، المولات كيتباعوا فيهم الحوايج غاليين. و500 دولار غنشوفوا واش غتكفانا او لا ما غتكفاناش. حنا ما غاديش نمشيو باش نشريو دهاز ولا نشريو، المهم غادي ناخذوا داك الشيء اللي خصنا وصافي. المهم نمشيو على بركة الله ونشوفوا ديك الساعة واش غادي تكفانا، واش غيشيط لينا. المهم غنتبعوا الفيلم من الاول حتى الاخر، وغادي نشوفوا حتى les marques اللي كيتباعوا. كاينين بزاف ديال ال outlets هنايا، ولكن اليوم بغيت نمشي لهذا المول هذا حقا زوين كيعجبني. هذا هو المول اللي نقدر نمشي ليه. علاش؟ لان outlets كيكونوا فيه دوك الصبليون latinos وكيكونوا كيبيعوا so انا ما كنتيقش فيهم، ولكن هذا المول اللي غنمشي ليه دابا زوين. خليكم معايا، غتمشيو ان شاء الله وغتشوفوا كلشي بعينيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنايا كما كتشوفوا في هذا المول هذا، بصراحة حيدت الصوت ديالي. علاش؟ لأن ضربوني بال copyright، فهمتي؟ حقاش ال policy ديال اليوتيوب ممنوع تكون ال music في الفيديو. هذه دابا كتسمى ال background music. فبصراحة هنايا في هذا الفيديو بغيت نوريكم هذا المول هذا، لأن كيتعتبر احسن مول كاين في فلوريدا، وفيه غير ال brand، فيه غير الشركات اللي غاليين بزاف. كتقدر تلقى غير sac تهزو بحال هكا، بحال هذاك اللي داير انا، تقدر تلقاه ب1000 دولار، 10,000 درهم. نضاضر تلقاهم ب500 دولار. كيتباع فيه غير داكشي الغالي كما كتشوفوا هنايا، الجاكيت الغالي، غير ال pièces الغالي. علاش؟ لان هنايا ما يمكنش تمشي تشري شي حاجة رخيصه. شوفوا كيما كتشوفوا، كيتباع داكشي واعر واعر بزاف صراحه. الله يجيب شي رزيق. وتقدينا، ولكن تقدينا على قد الحال، ما نكذبوش. فكنت كنقلب، كنت باغي نشري جوج سبرديلات، ساعة ما لقيتش. لقيت شي وحدين ما عجبونيش، ولقيت شي وحدين ولكن غاليين بزاف. فماشي من حتى مرة أخرى إن شاء الله ونمشي لل outlet ديال نايكي ولا ديال لاكوس، كاين في ال International Drive. كما كتشوفوا ما شاء الله هنايا، شوفوا الناس. هاد المول هذا عندك فين تجلس، فين تلعب مع الوليدات ديالك، كاينين les restaurants، كاينين يعني اي حاجة كاينه. غا هو خصك ضروري يكونوا عندك الفلوس، ضروري الحبة تحتك. وامريكان فين ما مشيتي، فين ما مشيتي في امريكان ضروري، حقاش امريكان كما كتعرفوا المعيشة غالية غالية بزاف. فنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. المهم كما العاده، like، dislike، subscribe. بالنسبة لهاد القناة هذه الله باديه، ان شاء الله غادي نكبرها، غادي نحاول بانها تكون واحد channel اللي كتصنع واحد المحتوى زوين اللي يفيد الناس. انا راه ما كنديرش شي حاجة اللي فيها التفليه، كنحاول ن partager معكم الاجواء هنايا. بالنسبة اللي باغي يجي، كاينين بزاف ديال الدراري باغيين يجيو يقراو، كاين اللي باغي يجي يستقر هنايا كيسول. علاش؟ لان كتلقاه خدام في المغرب وخايف انه يخلي خدمته ويجي يبدا حياة جديدة في ميريكان، كيقلب على المعلومات الكافيه. وعندي اصدقاء بزاف كيسولوني. عادي كنجاوب على قد السؤال وكنجاوب على داك الشيء، على قد داك الشيء اللي شفتو عش من خلال التجربة ديالي. ميريكان كما كتعرفوا هي دولة زوينة، يعني اي حاجة ممكن تلقاها فيها. بالنسبة للحرية، الحرية كاين فيها بزاف ديال الانواع. ماشي تسمع ميريكان بلاد الحرية تقول ندير اللي بغيت، ندير المشاكل. لا، ميريكان ضد المشاكل. ميريكان كتعطيك واحد ال green card او ال nationalité باش تقدم ليها شي حاجه، فانت كتاخذ منها، خصها هي تاخذ منك. فإلا كنتي غدير مشاكل وهذا، فهنايا كتوسخ ال record ديالك او كيتسمى بال background ديالك. فلما كتبغي تمشي لشي شركة معترف بها وهذا، كيمشيو يتشيكيو داك ال background ديالك، كيلقاوك انت اصلا داير المشاكل، فكيقولوا حتى واحد ما كيبقى باغي يخدمك. فلهذا فلما تجي الميريكان خدم على راسك، شد فمك، فهمتيني؟ شد فمك. او لا مشيتي لل domaine ال social media، حاول في ال social media دير شي حاجه، شي محتوى اللي مزيان، ماشي تمشي دير شي حاجة تكون ضد شي واحد او لا كتهضر على شي واحد ولا هذا. لا، دير شي محتوى يكون نقي، بقات تحط فيديوهات اللي فيهم هضره زوينه، كتوري للناس شي حاجة اللي معقوله، كتعلم الناس اشنو يديروا. ممكن شي واحد مثلا يكون خدام كيبيع ويشري في المغرب، عنده مثلا شي projet كبير، يسولك يقول لك ودي انا راه كنقلب على هاد ال brand هادي، واش ممكن نلقاها في ميريكان؟ وممكن تتعامل انت وياه وديروا بيناتكم واحد الشراكه، وانت ترسل ليه السلعة ويرسل لك الفلوس، فهمتي؟ وتمشي ال business هكذا الخدمه. فكما كتعرفوا اللي شاد السوق دابا في العالم كله هو الشينوا. الشينوا شاد العالم باش بهذا بالماركات ديالها، ولكن ال brand ديالها لا علاقه، ناقصين بزاف. داكشي ما كتلبسو ما كيعجبكش. فانا في ميريكان ما كيتباعش المزور. راه اللي حصل في شي مول او لا في شي outlet ولا في شي بلاصة كيبيع ال fake، كيبيع المزور، ال pièces مزور، الحوايج مزورين ولا شي حاجه، راه خطيه كحله، فهمتيني؟ فكتفتح محل وكتكون عندك واحد ال policy ديالو، يعني واحد القواعد، وكيخرج واحد القانون، تكون عندك واحد ال liste باش تبيع. ما كي هنا في ميريكان ما كيتباعش داك الشيء عشوائي. لحقاش مؤخرا شفت واحد السيدة كانت كتبيع الكوتشي وكتبيع اللوي فيطون، هما مزورين، حوايج عاديين وملصقه لهم ال brand ديال الكوتشي وديال لوي فيطون. ضربوها، حيدوا لها المحل ديالها. المهم هنايا نخليكم تشوفوا سميتو الاجواء كيفاش دايره. قويش عليكم قوة الهضره، ونشوفكم من بعد. هنا كما كتشوفوا ساليت تقديت داكشي اللي جاب الله، الله يجعل البركه. ف الحوايج غاليين بزاف، ولكن بصراحة ال qualité، خديت داكشي اللي قسم الله صافي، وندور بالمئة حتى المرة اخرى ان شاء الله. نجمعوا ثاني شوية الفلوس ونرجعوا هكذا الايام. ما كاينش غير اليوم او لا غدا ولا البارح ولا الايام، الله طويلة والخير موجود. السلام عليكم مرة اخرى. المهم، كملت وساليت. هنا راه في هذا المول هذا بلا ما تعول على قوة الحوايج تشري هنايا راه بياسه وحده كتشريها ب 300 دولار، 200 دولار، يعني هذيك 1500 دولار اللي هضرنا عليها. المهم، شوفوا شحال شاط ليا، ما خسرتش بزاف الفلوس، شاطت ليا 500 دولار. 500 شاطت، غادي نخزنها، حسن نشري بها شي حاجة اونلاين. علاش؟ لان انايا ما شريتش السبرديلات، لان السبرديلات هذاك الشيء اللي لقيت انا ما عجبنيش. المهم خديت غير تيشورتات، خديت سراول، وخديت واحد ال sac بحال هذا غالي شوية ارماني، خديت واحد تريكو من ارماني حتى هو، تريكو واحد 150 دولار، sac بحال هذا 150 دولار حتى هو، وشي تخربيق اخر. المهم شاطت ليا 500 دولار. واحد الصرف ها هو عندي هنايا في الجيب، ها انتم كتسمعوا، واحد شي دولارات اخرين. بالنسبة لروسيا ما سميتو، واحد القضيه، فاش كتكون داخل شي store ما كيخلوكش تصور. علاش؟ لانني سولتهم قالوا لي لا، ما بغيتش الصداع، فهمتي؟ هاد المول هذا فيه بزاف ديال ال sécurité، فيه بزاف ديال هذا، ما بغيناش المشاكل. الروسيات ها هما عندي هنايا. ضروري هنايا في ميريكان، ضروري فاش تشري تاخذ ال receipt. هذا ال receipt ديال الارماني. الروسيات الاخرين ما عرفتش فين درتهم كاع. هادشي اللي كاين. المهم الحوايج هنايا في ميريكان راكم عارفين، بغيتي تمشي تقدى من بلاصة اللي فيها داكشي غالي خصك تخلص شويه، بغيتي تمشي للبلايص عاديا المهم راه الخسران تابعك تابعك. وهادشي اللي كاين. نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله. صافي عييت، ضروني رجليا. نشوفكم في فيديو اخر، الله يعاونكم، سلام. كما كتعرفوا هنايا في ميريكان، في هذه الولاية اللي انا فيها، ولاية بصراحة اللي صيفية على طول العام، اخص دابا راه الموت الصح. شوفوا كيف كتشوفوا الشمس ضاربه ليا في وجهي. عطش في الصيام بزاف. المهم نتمنى ان شاء الله هاد العواشر هادي تدوز بخير، و باش ما تمنينا ان شاء الله بالرزق بالصحة والسلامة. اللي ما عندوش الله يعطيه، واللي عنده الله يزيدو. وهادشي اللي كاين، الله يعاونكم ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. ما كاينشوف دابا، ما كاين غير الفيديوهات دابا، ابتداء من دابا ان شاء الله ما كاين غير الفيديوهات والتسركيل. شدوا الطريق ان شاء الله ويكون خير. نحيد هذا غير وني. وهادشي اللي كاين. السلام عليكم.